ونرحب بالحضور الكريم والذي يتجاوز 200 رئيس ومدير تنفيذي وعضو مجلس إدارة من الغرف الصناعية والتجارية والسياحية وجمعيات المستثمرين وسيدات الأعمال ورجال الأعمال، وكذا المنظمات الدولية والإقليمية ذات الصلة، وعدد من الجامعات يمثلون حوالي 85 منظمة وهيئة معنية بعمل المرأة في مجال الأعمال من 12 محافظة من أسوان إلى الإسكندرية. سنتناول اليوم بالتحليل والدراسة أهم المشاكل والتحديات التي تواجه السيدات في إنشاء وتنمية أعمالهن، سواء المشاكل المتعلقة بالوضع القانوني أو على المستوى السياسات، وبعض المفاهيم المجتمعية التي تمثل عائقاً أمام تطوير نشاط المرأة في مجال الأعمال. سيتم عرض أيضاً المنهجية التي تتبعها منظمة العمل الدولية للترويج لإطار وطني مناسب لتنمية ريادية أعمال المرأة، وسنقوم بمناقشة وضع سيدات الأعمال في السياق المصري من أجل التوصل إلى توصيات والوقوف على الحلول التي من شأنها الارتقاء بأوضاع سيدات الأعمال في مصر. كما سيتم عرض العدد من التجارب الدولية والإقليمية وعدد من التجارب المصرية الناجحة للتعرف على أفضل الممارسات التي من شأنها المسارعة بالنهوض بأوضاع سيدات الأعمال. ونبدأ الجلسة الافتتاحية. الأخ العزيز المهندس محمد السويد. بسم الله الرحمن الرحيم. برحب بحضراتكم، معالي السفيرة برحب بيها، معالي الوزير أهلا وسهلا بيك، يوسف بيه برحب بحضرتك، السيدات كلهم، بعدين ممكن نقول بعض رجال الأعمال، لكن احنا النهارده يعني أنا بعتبر إن شاء الله ده حدث جديد، لكن حدث مهم جدا، مهم جدا لدور المرأة في المجتمع كله. بغض النظر احنا عارفين طبعا أهميتها، لكن احنا بنتكلم في مجتمع الأعمال وفي مجتمع الصناعة بالذات. احنا كاتحاد صناعات يمكن في الدورة دي وكان لنا دور مهم الحمد لله في وضع أو في المساعدة في وضع الدستور المصري، وكان أنا بعتبر لينا برضو الشرف إن احنا اخترنا من يمثلنا، كانت الدكتورة عبلة عبد اللطيف، وهي سيدة دكتورة قديرة، والحمد لله يعني تم الإشادة بها تماما إنها نعمة من مثل اتحاد الصناعات في وضع الدستور المصري. لنا سيدات الحمد لله كثيرا بيساهموا في الصناعة وموجودين مع حضراتكم هنا هنتكلم فيهم من خلال المؤتمر. وضع السيدات في مجالس الإدارة، في اللجان المهمة، في كل ما يدور في مجتمع الأعمال ومجتمع السياسات في مصر. أنا مش عايز أطيل حضراتكم، إن شاء الله يعني أتمنى تبقى يعني الجلسة مثمرة، وفي الآخر بتشكر الحضور لحضراتكم، وتشكر برضو للضيوف اللي هيتكلموا مسبقا إن شاء الله. وأحب يعني مع الوزير بقى يدينا كلمة إن شاء الله. طبعا نتشكر له، أنا خدناه بالعافية عنده اجتماع مع الIMF، هو لا قال هنا يعني أبدأ إن شاء الله إن هو يبدأ. فمع الوزير اتفضل حضرتك. شكرا. صباح الخير جميعا. هي بالفعل المهندس محمد السويدي خطفني وقال لي عن اجتماعكم، ولأني عندي نقطة ضعف بالنسبة للمرأة لم أتردد في الحضور، وطلبت تأجيل بضع دقائق اجتماع مع الIMF. الحقيقة بغض النظر عن نقطة ضعفي هناك أيضا اهتمام فعلي بالمرأة، وإعجابي بها، إعجابي بها عاملة، وإعجابي بها منظمة، وإعجابي بها مديرة، وإعجابي بها عاملة في المجال الاجتماعي. وبقول وهقول وهردد إن المجتمع اللي المرأة فيها ما بتلعبش
دور مساوي للرجل، واخدة حقوقها مثل الرجل، ومجتمع أعرق، محتاج مجتمع يقف على قدم واحدة ويعمل بإيد واحدة. جئت هنا مشجعا معضدا مساندا، طالبا منكم أن تلعبنا دورا رائدا في المجتمع المصري. المرأة أكثر كثيرا من الرجل تستطيع أن تقف أمام دعاوى التطرف والإرهاب. المرأة أكثر كثيرا من الرجل تستطيع أن تنشر ثقافة التنوير. مش عاوز أطول لأنه الكلام كتير في هذا المجال، إنما أشكركم على هذا الحضور الكثيف، أشكركم على هذا الحماس في تلبية هذه الدعوة، وأتمنى لكم ولأبنائكم ولأزواجكم التوفيق والسداد كي تخرج مصر من الظروف الصعبة التي نمر بها، ونتمكن سويا أن نبني مصر الجديدة القوية بإذن الله الكبيرة. أشكركم والسلام عليكم. شكرا معالي الوزير. دلوقتي دكتور يوسف القريوطي، مدير مكتب شمال أفريقيا بالقاهرة لمنظمة العمل الدولية. اتفضل. صباح الخير. شكرا لمعالي الوزير. أنا بعرف أنه معالي الوزير عنده اجتماع هام مع الIMF، وكما أشار للتعبير عن اهتمامه بالموضوع. شرفنا ولو لفترة قصيرة، وأرجو أن أنقل اهتمامنا وشكرنا في منظمة العمل الدولية لوجود هذا الصباح معنا. كانت لفتة كريمة بغض النظر عن الوقت. أيضا أود أن أقدم شكري لاتحاد الصناعات المصرية للتعاون مع منظمة العمل الدولية في إقامة هذا النشاط في هذا الصباح، وشكر موصول لسعادة السفيرة الفنلندية أولا لحضورها معنا تأكيدا على اهتمامها، وأيضا شكرا للحكومة الفنلندية ولها، لأن هذا النشاط يأتي ضمن مشروع ممول من الحكومة الفنلندية، مشروع أتى ليقول أو ليشجع دور المرأة لتسير إلى الأمام في تونس ومصر فيما بعد الثورة. وهذا كان مؤشرا إيجابيا على اهتمام الحكومة الفنلندية في دعم عملية الديمقراطية في مصر، ودعم دور المرأة في مصر وتونس، ودعم دور المرأة في هذا المجال. وشكرا أيضا بأن السفارة الفنلندية أتاحت لنا أيضا إحضار بعض الخبرات الفنية من فنلندا حتى يتم يعني الاطلاع على التجربة الفنلندية في هذا المجال. أيضا إحنا منظمة العمل الدولي شكلنا ما بنعرفش إلا بس نحكي بالشكر، أوكي؟ فشكرا أيضا إلى بعض الزميلات التي أتينا من تونس، السيدة نائبة رئيس رائدات الأعمال في تونس أعتقد بتسموها، أوكي؟ شكرا لكم الذين أتوا أيضا هذا الصباح لمشاركة المرأة المصرية واتحاد الصناعات المصرية بخبرات تونسية حتى يتم التبادل وتبادل المعرفة والمنفعة. نحن كمنظمة عمل دولية اهتمامنا في هذا المجال يعني يعود إلى 1919 من عندما أنشئت المنظمة. بمعنى آخر سوق العمل فيه الرجال والنساء، وضرورة إدماج المرأة في سوق العمل لا تقل أهمية بأي حال من الأحوال عن دورها في أو دور الرجل في هذا المجال. معالي الوزير
وهنا أيضا أرحب مرة أخرى بالأخ والصديق المهندس رئيس الأفياي، لأقول أنه معالي الوزير عبر عن دعمه للمرأة وابريشيشن، يعني إعجابه بدورها كعاملة وموظفة ومديرة وإلى آخره. نود أيضا أن يضاف إلى قائمة الإعجاب بدورها كرائدة أعمال، كسيدة أعمال، وأنا أعتقد أن الوزير يعني ذلك أيضا. ومن هنا أود أن أنتهز هذه الفرصة لأشكر اتحاد الصناعات على هذه المبادرة بالتعاون مع منظمة العمل الدولية للانطلاق في فعالية جديدة تشكل بداية لبرنامج عمل مشترك لدعم وجود المرأة في سوق العمل وفي عملية الإنتاج من خلال دورها كرائدة أعمال. وشكرا للاتحاد مرة أخرى الذي وافق بالعمل مع منظمة العمل الدولية لإنشاء وحدة لرائدات أو لسيدات الأعمال في الاتحاد، وهذه خطوة مشكورة وتؤسس لجهد جدي في هذا المجال، ونتأمل أن نرى قريبا هذا ينعكس أيضا في التشكيل الإداري والرسمي للاتحاد من خلال مشاركة المرأة بدور أكبر في مجلس إدارة اتحاد الصناعات المصرية، لأنه في غياب صوت المرأة في مجلس الاتحاد بظل المهندس السويدي وزملائه هم بيقولوا قديش بدنا وين نروح وإلى آخره. صوت المرأة يجب أن يكون أيضا في المجلس، وأعتقد لأن هنالك قناعة عند السادة أعضاء مجلس الإدارة في اتحاد الصناعات للمضي قدما في هذا المجال، ونحن كمنظمة عمل دولية مستعدين أن نواصل تقديم الدعم الفني في هذا المجال قدر الإمكان. لكن أود أن أشير أن المبادرة جاءت من الاتحاد ليست منا كمنظمة عمل دولية. دورنا إحنا نقدم المساعدة بناء على الخطوة الإيجابية اللي بنعززها وبنثمنها. وفي هذا المجال حتى ما يزعلش مني سيادة المهندس السويدي، رئيسة اتحاد الصناعات في تونس امرأة، مش هيك؟ فمش رح ناخذ الموقع احنا، بس بدنا دور شوي للمرأة بشكل أكثر وضوحا في اتحاد الصناعات. نحن بدأنا مع اتحاد الصناعات في ظل قيادته الجديدة بعمل مشترك كمنظمة عمل دولية وبفاعلية وبصدق، ونحن أيدينا ستظل سيادة المهندس السويدي ممدودة للعمل المشترك وفق ما تروه من مصلحتكم ومصلحة دعم الاقتصاد المصري ودعم المرأة المصرية ومساهمتها في سوق العمل. أنا متأسف أطلت عليكم، لكن هذه بادرة طيبة يجب أن يبنى عليها، ونحن كمنظمة عمل دولية إمكاناتنا الفنية ستكون متوافرة في هذا المجال. لن أغطي الجانب الفني، في زملائي ست بدرة مديرة المشروع، السيد إريك أوشلان خبير المنظمة في مجال علاقات مع أصحاب العمل، سيشاركوا معكم خلال هذا اللقاء خبرات المنظمة، بعض الخبرات الدولية وبعض الخطوات المقترحة إلى الأمام. متأسف جدا مرة أخرى أني أطلت، وشكرا لكم والسلام عليكم. بنشكر حضرتك مش بس على كلمة حضرتك، ولكن باعتباري مسؤول عن منظمات أصحاب الأعمال في أحد المشروعات ILO منظمة العمل الدولية. احنا فعلا بنلقى كل دعم من دكتور يوسف في خصوصا في التعامل والتعاون الجديد مع اتحاد الصناعات. سيادة سفيرة فنلندا تتفضل. صباح الخير. أنا مبسوطة عشان أنا معكم النهاردة الصبح. للأسف أنا ما بكلمش العربي، لازم بكلم الإنجليزي. So sorry about having to
speak in English, but I am very, very honored to be in today's conference at the opening session. And I would like to thank both Dr. Karyuti and Chairman El-Sewedi, and of course the Minister who had time to come and participate in the opening session, because the high level of participants shows that here in Egypt there is a serious will to support women becoming increasingly active participants in building the economy and the society. And I am very glad to observe that this particular project is successful in playing a part in this process. Providing decent jobs for women is an important matter, and I really am especially happy, I would say, that the project has had success in Upper Egypt, where there are serious challenges. Ladies and gentlemen, Finland has doubled its support to North Africa and Middle East region since 2012. And although Egypt, and here I would like to say I will focus my comments on Egypt. So although Egypt has not been our bilateral development partner in recent years, because of course Egypt has become a middle-income country, we've continued to support Egypt through regional projects implemented by the UN agencies, ILO, international financial institutions, in fields that are important for the sustainable social and economic development of the country. And women's rights is a cross-cutting priority for Finland in all our international cooperation. In Egypt today, women's equal opportunities for social, political, and economic participation in the transition that this country is going through are, of course, of utmost importance. You know that better than I do. And after all, empowering women means that we empower half of the society to work towards the good for the entire country. So gender equality is very important. It is also I would say, a human rights issue. For Finland, gender equality has been a very important factor in building our society, in building Finland into a modern and very successful society, I would say. Finland became the first country in Europe to grant women full political rights already in 1906, which was actually before our independence. And there are historical reasons for why gender equality in Finland has been seen as natural. I won't go into those, but let's say the result is proven by the success that we've had by many indicators. Finland is a leading country today, for example, in competitiveness and in innovation. As far as the countries of the Middle East and North Africa, of course, here, as we have already heard, I mean, there has been very much the emergence of well-educated, empowered, and self-confident women. I see a lot of them here also, of course. And the international community can support this trend through projects as today's conference. I think that for women to prosper as entrepreneurs and in other roles of the society, it's important to empower them in the formal decision making. And we know that in Egypt, women's political participation will be assured in the next parliament, according to the constitution. Egypt has a number of women ministers, of course, and I've personally had the honor to meet many very dynamic Egyptian women who are moving this country forward to the future. It's natural, I think, for all of us that women should be present at all levels of the society, including in the economic sphere. However, businesses are still dominantly owned by men in the world, although the situation is improving. But we're still far from a situation that could be called, let's say, fair and equal. And this is true of Finland as well as the MENA region. And one of the reasons in many parts of the world why women do not become entrepreneurs or do not become business leaders is certain barriers that are caused by social structures and traditions. And I'd like to point out one success story from Finland in empowering women to enter the workforce in general, which is the social welfare system, which is actually a Nordic model, so a Scandinavian model, not just in Finland, but in the Scandinavian countries, which enables women with children to return to work because of the daycare system and other support structures that the government provides.
But still in business we have to catch up with men, let's say, in terms of leading positions. The recent Economist magazine actually had an interesting article about how the Nordic countries, in the Nordic countries, pardon me, the state has provided strong support for women in the form of, let's say, generous maternity leave, childcare, and so forth. And in fact, more women graduate from university than men. But still a majority of senior managers in the business world in the Nordic countries are men. So we still have work to do to influence perhaps the unconscious prejudices that exist, or at least to find the reason why women are still underrepresented at the top of the business world. I would just make a comment that actually in Finland, women's participation in the public sphere is very strong. We had a woman president for 2 terms, the first woman defense minister in the world, a woman speaker of parliament, women prime ministers, and so forth. And as a woman ambassador, in my generation, I have never had to really fight for the position. It has just come naturally and considered, regardless of my gender. So in the public sphere in Finland, we don't have this kind of issues at all. But in the business sphere, we still do. And of course, we know that women are equally successful with men in their businesses. So we can then conclude, I think, that women are they are an underutilized resource for development. And this is true in an otherwise successful and prosperous country like Finland, but it's even more important in a country which is undergoing economic, political, and social transformation, such as Egypt today. And in the Nordic countries, even if this Nordic model of social welfare, which provides benefits that I already mentioned, it has not fully closed the gender gap in the business world. But nevertheless, this model has supported women entering into top positions in the public sphere. And I think that gradually, although too slowly still as far as we are concerned in Finland, it also helps women enter into positions of influence in the business world. But it seems to take time there too. Finally, I would like to mention that Finland adopted a law on gender equality in 1986. This was in line with the Convention on the elimination of all forms of discrimination against women. And while the principal aim of the law has been the elimination of discrimination in labor markets and employment, it also clearly states that the responsibility of the public sector is to enhance and promote gender equality. So this means that in the public sector we can influence matters through proactive legislation. As to women's entrepreneurship and success in the business world, it's the women themselves that need to be proactive and courageous as well. And of course, let's not forget the men. It's about gender equality and about really working together to foster an atmosphere where both halves of the population contribute to the well-being, not only of their families, but of the whole societies without artificial divisions. So with these words, I would very much like to thank for the opportunity to address the conference, and I wish you a successful day. Shukran. شكرا ست سفيرة. واحنا بنشكر الدعم الفني الدولي اللي بيبقى له اللي ممكن نعظم من نتائجه لما بيتم تطويعه على حسب السياق المحلي والسياق المصري. محمد بيه حضرتك تحب تعقب؟ طبعا برضو بتشكر لحضراتكم تاني، بتشكر لمعالي السفيرة يوسف بيه ومعالي الوزير. بس اعلان اخير ان احنا نحب نعلن ان شاء الله ان اتحاد الصناعات هيعمل وحدة لدعم سيدات أو رائدات الأعمال في مصر. فده يمكن هو ده الدور أو ده الهدف الرئيسي من هذا المؤتمر، ده إيمانا يعني اقتناعا من ناحيتنا مجلس إدارة الاتحاد أهمية دور المرأة في التنمية في كل المجالات. يعني أنا إن شاء الله أتمنى حتى إنه داخلين على دورة برلمانية بدل ما تبقى مخصص لها مقاعد، لا هي اللي تاخد مقاعد أكتر بدورها فعلا وعن قناعة من الناس، وإنها
تظهر للمجتمع بكل أدوار أعمالها المهمة، اللي احنا برضو عن قناعة كويسة ان في سيدات كتير جدا بيشتغلوا لكن مش واضحين يمكن لبقية المجتمع. برضو من الحاجات اللي شجعنا، احنا شفنا كده ما شاء الله كام سيدة مصرية، احدهم كتير من الحضور وكانوا من اكثر السيدات تأثيرا في العالم. في التقرير طلع هم اكثر 100 سيدة في المنطقة العربية يعني، فده برضو احنا نتمنى ان شاء الله ال 100 دول يوصلوا 1000 ويعني نوصل نكتر بالسيدات ان شاء الله. فبتشكر لحضراتكم الحضور وبتشكر المنظمة، ان شاء الله تبقى يعني جلسة موفقة للجميع. شكرا. شكرا لحضرتك. احنا بندعو المنصة ان هي تشارك معانا في الفيرست سيشن، وهنبدأ الفيرست سيشن على طول الجلسة الأولانية علشان نكسب وقت. فبندعو المتحدثين الرئيسيين في الجلسة الأولانية انهم يتفضلوا. يا ريت لو حضرتك علشان ما يمشوش. احنا عندنا دكتورة عبلة عبد اللطيف، واستاذة نيفين الطهري، واستاذة ايمان خليل، واستاذة ميرفت محمود، استاذة بدر طبعا. في رأيي الشخصي ان المرأة الى حد كبير عدوة نفسها، يعني وده اثبتته احصائيات كتير. لسه امبارح احصائية طالعة من بصيرة بتتكلم على دور المرأة في المجتمع، وسئل العينة سئلت هذا السؤال، ان لو لنفس الشغلة لو في لنفس العمل بتقدم راجل وست، مين فيهم اللي فرصه افضل ان هو ينجح في هذا العمل؟ 89% من العينة قالوا ان الراجل هينجح اكتر. والموزع مش 89، الموزع التقسيمه بتاعتها، يعني 89 دي ده الافرج يعني المتوسط، 93% من الرجاله وحاجه و80% من الستات قالوا نفس الكلام. والستات لما بينزلوا في الانتخابات بينتخبوا الرجاله ما بينتخبوش الستات، فيبقى الست عدوة نفسها الى حد كبير، وهي اللي في ايدها ان هي تخش في الدور بصوره اقوى من كده، وخصوصا ان هي فعلا اثبتت نجاحها. يعني لو بصينا بقى على ارض الواقع، رجالات الاعمال، مش هقول سيدات الاعمال وهم جزء منهم كبير قاعدين، كلهم نجحوا نجاح متميز. في حتت كتيره جدا في العالم بيبقى دايما بيتقال ان الستات فرصها اوحش في القيام بالاعمال وبتتعرض للضغوط اكثر ومش عارفه ايه. ده مش الحال عندنا خالص. انا جبت احصائيات من الصندوق الاجتماعي ومن البنوك. الشروط اللي الست بتتعرض لها في ان هي ما تيجي تاخد قرض هي نفس الشروط بتاعت الراجل. الديفولت على القروض في المايكرو انتربرايز، المشاريع الصغيره جدا، صفر في حاله الست. وفي حاله السمول انتربرايزز 60% اقل من الديفولت بتاع الراجل. وفي الريف وفي الصعيد اما بيطلبوا ضامن للراجل في مشروع بيقولوا له هات راجل، لان معروف ان الست وراه هتجيبه مش هيخيب الراجل، هو هينفذ. فهي القصه ان هي اثباتها ان كنت هي تثبت نفسها في مكان ده مثبت، اما بتخش فيه المشكله فين بقى؟ والمشكله لا تكمن على فكره في القوانين. احنا من البلاد القليله في العالم اللي ما فيش فرق بين الراجل والست في ان هم ياخدوا نفس المرتب لنفس الوظيفه. في بعض شركات خاصه بتطلب رجاله وما بتطلبش ستات، ده اختيار شخصي، بس عايز نقول قوانين البلد ما فيش فيها بايظ ضد الست. فيها بايظ ضد الست في حاجات معينه، يعني مثلا ما ينفعش ست تروح تسجل الطفل المولود لوحدها، لازم تاخد معاها جوزها او يجي عمه او جده، لازم يكون في عنصر ذكوري في الاسره هو اللي يسجل. فهي الحاجات الخاصه بالحقوق الشخصيه هي دي اللي عليها علامه استفهام. لكن فيما يخص الاعمال احنا فعلا ما عندناش مشكله. المشكله عندنا ليست مشكله قوانين ولا مشكله فشل المراه، المشكله عندنا مشكله كالتشر، مشكله ثقافه. احنا ثقافتنا للاسف ما تقتنعش ان الست لها دور ولها حق في التعليم وفي فرص العمل، وعشان كده الاحصائيات كلها بتبين ان احنا نسبنا في الشغل اقل، نسبنا في التعليم اقل وخلافه. يبقى هو حل الموضوع جزء منه كبير كالتشر، جزء منه من جزء من الكالتشر دي خطا مسنود الدين بطريقه غير سليمه، الدين ما قالهاش. والجزء الثاني اعتقد على النساء نفسهم. بالنسبه بقى لوزاره الصناعه، احنا عندنا شغل كبير قوي في القصه بتاعت المشروعات الصغيره والمتوسطه. يعني مش هتكلم عليه دلوقتي، هتكلم عليه لو حد سال عليه عشان خاطر الوقت، لكن المؤكد ان الاهتمام بده
والاهتمام بعمليه رياده الاعمال والكلام ده هيكون له تاثير ايجابي على الجميع. لكن لو الكالتشر ما حصلش فيها دعم للست ودعم دورها ان هي نص المجتمع، وما ينفعش نص المجتمع اللي يفضل قاعد كده بيتفرج، ولو الستات نفسهم ما ساندوش نفسهم وساندوا بعض، لان التميز اللي احنا واخدينه مثلا في الانتخابات البرلمانيه الجايه لاول دوره مش هيستمر لبقيه الدورات. لو ما اثبتتش الست نفسها هنفضل زي ما احنا كده يعني دورنا هنعيش.